عسلامة، مرحبا بكم في قناتي. اليوم باش نبارتاجي معاكم recette biscuit جوز الهند بنين وساهل وخفيف على الاخر. Donc كوني اول حاجة نبداو بيها نحضر مع بعضنا الشحور. نسحقوا كاس سكر عليه كاس ماء، وبعد نحركوه مع بعضهم ونحطوهم على نار هادية يعقد، وبعد قبل نطفيه عليه ونزيدوا عليه عصره قارص. هوني بالنسبة لل pâte، donc هوني نستحق 300 غرام سكر عليهم sachet سكر فانيليا، عليهم 300 غرام زيت ذرة زيت نباتي، عليهم 4 بيضات بحرارة الغرفة، و sachet خميرة مرطبات. بعد نمشيو نحضر مع بعضنا ال pâte. donc هوني نصبو العظم، نزيدو عليهم كمية السكر، وبعد نحركو ب spatule عادي لين يذوب السكر بالكدا. donc هوني ما نسحقوش batteur، نحركو نحاولو نذوبو السكر نحركو ب spatule لين يذوب السكر. وبعد نبداو نزيدو كمية الزيت متاعنا ونحركو بال spatule en même temps لين الخليط متاعنا يتجانس. Donc هوني باش نزيد sachet خميرة المرطبات، وبعد نبدا نزيد الفرينة بشوية بشوية. Donc هوني quantité الفرينة presque 500 غرام، mais انا باش نزيد بشوية بشوية في نفس ونحرك في نفس الوقت. Donc و bien sûr الفرينة تكون مغربله، donc نبقى نزيد الفرينة ونحرك كل مرة بشوية بشوية لين ال pâte نتاعنا تتماسك. Donc هوني ال pâte باش نشرب برشا زيت، برشا فرينه على خاطر فيها برشا زيت. Donc نبقى بشوية بشوية نزيد الفرينة ونحرك en même temps. Donc هوني c'est bon ال pâte بدات تشد بعضها، باش نزيد مغرفة كبيرة نشا ونكمل نعجن ال pâte بيدي لين تتشكل بالكدا. Donc هوني c'est bon ال pâte نتاعنا شدت بعضها. Donc باش نمشي نشكلها على ال paillasse. Donc هوني على ال paillasse ما نسحقش ندهنو ولا رشو بالفرينه على خاطر ال pâte مزيته بالكدا، donc ما نسحقوش ما تتلصقش لا على البلاتو لا على ال paillasse. Donc نحاول عادي نشكلها sous forme rectangulaire، نحاول نشكلهم الكل نفس الحجم، نشكل ونحط في البلاتو نتاعنا. Donc كيما قلت لكم donc ال plateau ما يستحقش حتى هو ندهنوه على خاطر ال pâte مزيته بالكدا. Donc هوني c'est bon كملنا. باش نهز البلاتو نتاعي نشعل عليه على four 150 degrés من فوق ومن اللوطه لمدة 10 دقائق. Donc هوني باش نكمل البلاتو الثاني باش نكمل نحضره. Donc هوني c'est bon ال plateau الثاني حضر. Donc كالعادة باش نحطوه على four 150 degrés نشعلو عليه من فوق ومن اللوطه لمدة 10 دقائق. Donc هوني البلاتو نتاعنا حضر، البلاتو الاول حضر c'est bon. شوفوا كيف دوبا هكا يحمار ويشد روحو، donc نخرجوه direct، donc نخلوه يبرد في عقله. دوبا احنا حضرنا الشحور، bien sûr هوني الشحور يكون بارد، نستحقو جوز الهند poudre و plateau. Donc نبداو نحطو الكعبات في الشحور، نسقطروهم بالباهي من الشحور، وبعد نرملوهم في جوز الهند. Donc هوني بالنسبة لل quantité كما قلت لكم راهي ال pâte هذيا طيحت لي presque كيلو وربع biscuit. Donc راهي على الاخر اقتصادية، ساهله وخفيفة وبنينه على الاخر، وخفلف فيسع فيسع ما تبطاش. Donc بالحق محلاها على الاخر في قهوة الصباح، للعشويه، حتى في العيد. انا ديما نعمل في العيد، في رمضان بالحق. وحتى العباد اللي تحب تعمل projet ولا تسترزق ولا حاجة، راهو فكرة projet ينجح على الاخر، خاطر ساهل واقتصادي ومكوناته موجودين في كل دار وخفلف بالحق. جربوه وما تندموش. Donc هوني c'est bon presque كملنا. Donc ما بكاني قال نقول لكم ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم. ما تنساوش تخلوا لي like، commentaire، ما تنساوش تجربوه. ان شاء الله نتقابلوا في فيديو اخر. كان نقول لكم سلام.